كيف الصغار اليوم؟ اشتقنا لكم. تذكرتونا؟ صديقتكم نادين وأصحابها. مين يحب يسمع معنا القصة اليوم؟ جاهزين معنا لنسمع القصة؟ قصتنا اليوم كتير مهضومة وكتير حلوة. حننطر شوي لنشوف مين معنا حيطلع معنا بلش يسمع معنا القصة. اوكي، يلا في حدا بلش. يلا حنبلش القصة. أصحابكم ناطرينكم. مرحبا، كيفكن يا صغار؟ كيف الحلوين؟ احنا كتير اشتقنا لكم. انا اشتقت لك كمان، صار لك زمان ما طلعتي ما شفتك. ايه مزبوط، انا كمان كنت عم بشتغل هلا وعم بحضر كتير اشياء. عن جد؟ خبرينا شو عم تعملي؟ صراحة بهيدي العطلة عم بستفيد بكتير اشياء. يلا وانا كمان، شو رأيك نشارك اصحابنا معنا اليوم هود الاشياء بصيروا بيعملوا معنا؟ اوكي يا صديقتي، انت على طول عندك اشياء مهضومة وانا كتير بحبها، وانت كمان. تعي اخبركم، انا عم شوف ماما هلا عم بتحضر كتير اغراض، وعم بيكون في عنا كتير اكل خبز عم يبقى. فانا بما انه ما عم بقدر اظهر ولا عم بقدر اطلع على الطبيعة. يا الله ما تذكريني، انا كتير مشتاق اطلع مشوار على الجبل وامشي بالطبيعة وشوف العصافير. لك ايه، ما انا جبتهم لعندي على البيت. نعم، جبت العصافير من الطبيعة لعندك على البيت؟ لك كيف خبريني. لك ايه، انا شو شفت ماما عم بيبقى عنا كتير خبز، وخبز هيك خفيف. فانا قررت، ما عنا بلكون، عنا بس شباك صغير، حط الخبزات وفتفتوا الفتافيت زغطورين هيك صغار مثل ايدينا الصغار، وحط حدهم شوية مي بكباية، وهيك عم بيجي العصفوري لعنا وبياكل الخبزات وبيشرب الميات. لك ايه مزبوط، وهلا اتقى الشوب كتير فبيكونوا كتير عطشانين العصافير. ايه مزبوط، بس نحن عنا بلكون بس منه كتير كبير، فيني اعمل نفس الشي، باخد الخبزات اللي بيبقوا بالبيت البقايا، وبدل ما نكبهم منشفهم لحد ما يصيروا ناشفين كتير، ومنفتفتهم صغار ومنحط قد حدهم شوية مي. هيك هو العصفور طاير بيجي بيغط بياخد خبزته وبيشرب الميات. مزبوط، هيدي فكرة كتير حلوة، وهيدي الفكرة العصافير بيشربوا بهالشوب وبيرتووا من هالخبز، وهيك نحنا كمان بنكون ما كبينا الخبزات، وبدل ما نحنا بنروح على الطبيعة بتجي لعنا. ليك ايه مزبوط، ما انا كمان عم بعمل شي هيك بس مش خبز. تعي اخبرك، انا عم بلش ازرع، بس نحن مع بلكوننا كتير زغطور، عم بلش حط اشياء هيك بصحن صغير. مذكرتيهم هود اللي كنا نعملهم ايام المدرسة؟ قصدك حبة العدس مع القطنة والمي؟ مزبوط، هيدي هي حبة العدس على القطنة والمي، ومنحط لها شوية مي ومنتركها كل يوم، بنسقيها شوي على القطنة. هيدي حبة العدس بعدين بتكبر هي على القطنة وبتعمل هيك مثل غصن صغير، وهيك بنكون زرعنا. لك ايه مزبوط، فينا نعملها هي بالبيت. هيك نحن هلا قاعدين بالبيت وما عنا مدرسة ولا عم نظهر ولا عم نقدر نعمل شي، نستفيد منها هالشغلة كمان. ايه مزبوط، فينا نعلمها لاصحابنا بيعملوها هني كمان بالبيت. يا عن جد شو حلو واحد يجيب الطبيعة لعنده. اللي احنا كتير مشتاقين نطلع على الطبيعة، بس هلا كرمال بعد في كورونا ما فينا نظهر من البيت، بعدنا قاعدين بالبيت. ايه بس احنا كتير عم نتسلى بالبيت. ايه مزبوط، انا كتير عم بتسلى.
نتمشى فيها وماما وبابا ياخدونا عليها، نعمل باربيكيو، نعمل مشاوي، نقعد على النهر. ايه مظبوط. بس هلا ان شاء الله بعد ما تخلص كورونا بنرجع بنطلع. ليك ايه اكيد اكيد. بس عبال ما تخلص، عبال ما تخلص هيدي الازمه وتخلص الكورونا بنجرب نجيب الطبيعه لعنا. ايه مظبوط. كتير حلوه الفكره. فينا كمان بما انه نحن عم تعمل عصافير ونحافظ عليها ونحافظ على اغراض البيت، ما بنكب الاكل. اكيد نحن ما بنكبهم. فينا نعلمهم، نجيب علب وكل شي بيبقى عنا باقي من الاكل نقلنا للمامي والبابي. اكيد الاكل ما بنكبه، بنعلبه وبنعطيه لحدا بيكون محتاج ما بيكون عنده اكل. ايه مظبوط. نحن بنعمل هيك. الاكلات الباقيين عنا من الطبخه، ضلت عنا طبخه وضل في شوي اكل، بنعلبهم وبنشوف مين من حدا بنعرفه وبنعطيه اياها. وفينا نعمل طبخه وكمان نقدمها لحدا. ايه مظبوط. هلا كمان جايين على رمضان. ايه رمضان رمضان، شو حنعمل اشياء برمضان؟ انا محضره شي بدنا نشتغل عليه كلنا سوا. اكيد اكيد. ياي رمضان انا كتير بحبه لرمضان. كتير بحب لما نكون قاعدين على الفطار، وقبل الفطار شو منحضر. ماما بتعلمنا كتير اشياء حلوه. منحضر الطاوله ومندعي ومنصلي. ايه مظبوط. يا رمضان شو بحبه، انا كتير بحبه. هيدا الشهر شهر مبارك وشهر ربنا هيك. ما بعرف بس بحس كتير اشياء حلوه فيه بهيدا الشهر. شهر العطاء وشهر المساعده وشهر الخير والبركه. ايه مظبوط مظبوط. ونحن قبل الافطار بنقعد بندعي وبنصلي وبنفطر مع ماما وبابا واخواتي. يا شو حلو هيدا الشهر. كمان هيدي فكرة كتير منيحة. لما بيكون عنا شي زيادة من الأكل بنحطهم بنعلبهم وبنشوف مين محتاج وبنعطيه إياهم. أكيد أكيد أكيد. هيدا شهر التعاون. هيدا شهر بنبارك فيه ونتعاون فيه مع كل شي، مع أصحابنا ومع أهلنا ومع الحيوانات كمان ومع الطبيعة، مع كل شي ربنا خلقه. مظبوط. أكيد أكيد أكيد. كتير أشياء فينا نعملها. وهلا بنقول لاصحابنا كتير نحن بنحبكم وتحافظوا على حالكم، وبنشوفكم ان شاء الله بقصة جديدة. باي. وهيدي كانت قصتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ومن هلا لوقتها بنشوفكم ان شاء الله بقصة جديدة. انتبهوا على حالكم وخليكم بالبيت.